العربية اللي نهضر بها كاع. ما قياش هنايا، قيا صافي، قيا لنا. ما تبينش. ها؟ ما تبينش سميتو. شنو نبين؟ شنو يدي؟ لا، قلت لك زعما ما تبينش هاد الوراق، ما نعرف. بينهم بين لنا. هافي كنت انا نهار كانت ومني جيت استدعى فين هي باش عرفوا بلي ما كيقياش في الدار، باش ما تقولوش كذبه. راني لهم عاد تهاودوا. ملي جيت اخوتي قالت لي اكرام كان با، قلت لها نعم. مازال قسما بالله مازال غا قعدت مازال ما حيت لا صبوات لا والو. قالت لي ما لغالكش محسن؟ قلت لها لا. قالت لي شوف تشوف. قلت لها والله بنتي ما لغالي، كي لاباس؟ قالت لي لاباس. ويني ما نقول لكم هالكلمة تتقولوا تتكتبوا لي واش كيكونوا الكذوب على الحيين او على الميتين. وعاد نقول لكم انا شنو كاين، الا كانوا على الميتين واخا، والا كانوا على الحيين غنقول لكم انايا. انا كانوا الكذوب على الميتين قولوهم لي، كانوا على الحيين قولوهم لي، عاد نقول لكم انا شنو واقع. انا غنهضر ما نسكت دابا تتكتبوا لي شنو واش الكذوب على الحيين ولا على الميتين. كيقولوا لك على الميتين. ولا على الميتين عاد غادي نهضر انايا. قالت لك انا باك بالنية محسن لا غالك على الحالة المدنية، راهم صيفطوا البدوية دارت واحد الفيديو بلا انت لا غالك محسن وما بغيتش تعطيني محسن الحالة المدنية. وقسما اخوتي بالله عندي عليها العلم ولا عندي الخبر، لا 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 والله تا هو مسكين ما لا غالي، تا ولدي جا تا الفاس، لا غاولو جا عندهم الفاس وقالوا له خصك تمشي للجامعة ديالكم تجيب نعق الزيار باش ندخلوا السيارة الخو. بقيت انا كنتفاقس هكا، قلت انا ما قالوا لي شيء ما داو لي شيء، مشيت كنصوني عليه ما جاوبني شيء، وليت لاغيت لخوتو اللي في كازا، قلت لهم محسن واش جا الفاس ولا ما جا شيء؟ قال لك راه جا. ولاو هما لا غاولو، قالوا له لا غير على بواك راه كيصوني عليك وما كتبغاش تجاوبو، لا غالي. قلت له فينك؟ قال لي راني جيت عند رجاء. قلت له شكون؟ قال لي راني جيت عند رجاء. قلت له لاش؟ قال لي جيت نشوف خويا. قلت له انا مزيان. قلت له لا غيت لي نتايا باش نعطيك انا الحالة المدنية وما بغيتش. قالها لك. قلت له انا احنا سمعناها في الفيديو. قال لي يا سيدي انا ما لا غاولي ما قالوا لي ما والو، انا ما قالتليش هالكلام اللي كتقول لي انت ما عمرو قالتو لي. وجا هنا الجماعة ديالنا ودعق زياد ولا غيت له انا، ملي لا غيت له قلت له فينك؟ قال لي انا طلعت دابا لراس الواد. قلت له لاش؟ قال لي غادي نعاودو واحد عق زياد باش غادي ندخلوا له الفلوس وندخلوا له الحوايج وندخلوا له كلش. ومنعم راه ولدنا ما ندوزوهش، ماشي نطيحوا عليه في العافية في الواد في كلشي نطيحوا عليه، لان هو منعم ما ندوزوهش. وين انا الحالة المدنية واخا كلاغات لي هي بنفسها ولا ولدي قال لي الحالة المدنية ماشي من حقي انا، ماشي من حقي نعطيهم الحالة المدنية ميدي ليديهم، انا خصني نتكلف، راه ولدي هذاك انا اللي غنتكلف به، انا نتكلف به، ما نعطيش الحالة المدنية ديالي لواحد اخر يديها، شنو عرفت انا اش غيصاوب بها؟ واخا تا كلا غاولي وقالوها ليه، انا غنعرف ما ندير، غنمشي بيدي وندير الحالة المدنية ديالي بيدي ونتكلف بشغلي. ما يمكنش حتى نتوما الا بغيت نطلب انا شي واحد يعطيني الحالة المدنية ديالو تعطيوها لي. قسما بالله خوتي كان غالي ولا سمعت الغاه حتى لاغيت انا خوتو وقالوا له هضر مع باك راه كاين لا غير، وانا منعم ما غندوزوش يا منعم. واخا الحم ملي كتخنس شكون كيهزها؟ كيهزوها مواليها. منعم مسكين مشى منعم في الهاوية ماشي الخاطر، والله يحسن العون. حنا ما منعم ما منعم حنا ما غنعلقوه شي ولا شي حاجة، صافي منعم مشى في الهاوية ديالو، مشى باغي ولادو، خليه قاعد مع ولادو، هو كيخدم على ولادو، حنا نخدمو على الباقي. ماشي حنا غنمشى منعم صافي حنا سلمناه فيه بعناه، ماشي مشى في الورد. منعم قاعد مع ولادو كيخدم على ولادو الله يعاونو. ويني بحال في هاد اللحظة هادي منعم حنا ما ندوزوش، واخا يطيح في الواد نطيحو موراه، طاح في العافية نطيحو فيها حتى حنا معاه. بحال يكون الكذوب ما كيكونوا الكذوب على الميتين ماشي على الحيين. انا حتى واحد ما طلب لي الحالة المدنية، ولا غيولي انا ما نتقاتليش حنا وهاد الناس. اجي راه ولدك في الحبس، راه ولدك كذا، اش غنديرو؟ واش غنخدمو؟ واش غنديرو عليه شي محامي ولا نخليوه في الحبس ولا اش غنديرو؟ كاين غير خوتو علاش خدامين في خدمتهم، كاين غير لهم يجيو. يلا خوتو اش غيديروا له؟ يلا حتى هو عنده الحالة المدنية ديالو، عنده الجوجيه ديالو، عنده كلشي ديالو. علاش اسيدي؟ عنده la carte ديالو، خصو يتحمل مسؤوليته ب la carte ديالو، عنده الحالة المدنيه، عنده كلش. او لا انت تهضري شويه. ماشي نقول لي شكري، ماشي نقول لي شكري. منعم حنا ما غنديروش منعم، وانما هما تقطعت لنا حنا، هما جاو داونا عقد زيادة. دابا حنا خصنا الورقة الزيارة ملي غادي نجيبوها سيدي حنا دابا. يلا هذا علاش كيسبقوا على الورقة الزيارة يديوها باش ما نديوهاش حنا. وين حنا عاود دابا نديرو الحلول ديالنا باش غادي نشوفو واش غنديرو باش غندخلو. حنا منعم ما نتخلاوش على منعم، ماشي صافي. حنا منعم واخا يموت في مامات نهزو ونجيبو نحطوه هنا قدام باب ندفنو. انا هذيك راه كتبقى غا في قصة، هذيك كتبقى في قصة غادية دايرة. بنادم ملي كيكون مفقوس كيقول نقتل انا ولا نذبح ولا ندير شي حاجة. وين هو قال لك اللي دار الذنب كيتسهل العقوبة. هو سيدي واش حكوا عليها الناس؟ ما شارك معاهم باليد، ما شارك معاهم السكنة، ما شارك معاهم حتى شي حاجة. واش داني يا سيدي انا ليهم؟ لا قالوا له قتل يقول لهم انا ما كنقتلش، قالوا له ذبح يقول لهم انا ما كنذبحش. انا خارج ما كيسالوني ما كنسالهم ما والو، انا خدام على ولادي نبقى خدام على ولادي. وين يتقدم ما عندنا ما نقولوا، الله يهنيه، ما صنا ما نقولوا. ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا جي شنو تقولي أنت؟ ما تدعي هذا تما قولي اش تقولي على ولدك. ولدنا ما غندوزوش لا بالقليل ولا بالكثير. ولادو نهزوهم في سنان بنادم، ولادو نديرلهم هكا نهزوهم من تما وغادي نديهم هكا في السما، نهزوهم من تما غادي نديهم انا. لو كيدير شي واحد ولاد ايوا بالي زعما منعم ما غندوزوه لا هو ولا ولادو، واخا ولادو نهزوهم هكا. ما غندوزوهم شي، ما غندوزوه لا هو لا ولادو لا ولادو. غندوزوه ما غنلعب، كيبقى هكا كيبقى ولدنا، ما غندوزوه شي. منعم قلبو ابيض ومنعم مزيان ومنعم صافي زعموه طيحوه الله صافي ما عندنا ما نقولوا، قدر عليه الله. منعم كانت مكتبه عليه، كل اللي عنده شي حاجة كيدوزها، عنده المزيانه كيدوزها، عنده العيانه كيدوزها. حنا غا كنتفقصوا ونهبرسوا، واللي عنده شي حاجة مكتوبة في جبهته كيدوزها. منعم مسكين، منعم دابا ربي الحبيب غيشتو من حاله، هو مزيان وكيبغي الناس وقلبو بيض، تا هو ربي غيبيض قلبو وما يدوزش حتى شي حاجة وحده وغيخرج بحاله. منعم قلبو بيض، تا واحد ما غينكد عليه تما، كلشي غيبغيه، هو كيبغي الناس وتما غيبغيوه الناس، غيحيدوا حوايجهم ويلبسوهم.